مرحبا للجميع وأهلا وسهلا. معي أنا منى بدرس جديد، درس يوغا. إن شاء الله رمضان مبارك على الجميع، وكل عام وأنتم بخير. إن شاء الله ينعاد بالخير على كل عالمنا العربي وعلى كل العالم. اليوم درسنا خفيف لطيف للشخير. الشخير مثل ما بنعرف له أسباب كتير عديدة. نحن باليوغا من حسن الحظ في كتير ممكن تمارين تساعدنا، خصوصا بما يتعلق بتقوية العضلات، بفتح مجاري التنفسية. هذا أكثر شيء باليوغا فينا نقدمه لهي المشكلة، بغض النظر عن المشاكل الطبية الجدية كتير اللي لازم نراجع فيها الطبيب أكيد. فاليوم بدنا نركز على فتح المجاري التنفسية وعلى تقوية العضلات، اللسان، الفم الموجودة بالفم، الحلق، وحتى الوجه. فكل هاي التمارين بتساعدنا كتير، بس لازم أكيد نكون صبورين، نستنى ما نشوف نتائج قبل 4 ل 8 أسابيع. أهم شيء الالتزام، كل يوم نعمل التمارين وما نمل، ونعملها ويعني نحاول نستمتع بالتمرين أكثر ما أنه نكون ملزمين فيه، لأنه رح يكون أكيد له فائدة عظيمة بالنهاية. فبدنا نبلش بتمارين تنفس. بالبداية بس بناخد نفس وبنطلع النفس من الأنف لحتى نتأكد إنه مجاري الأنف مفتوحة بالكامل. ناخد نفس من الأنف، نحاول نرخي كتافنا، نرخي الجسم بالكامل. وممكن كتير نعمل تمرين قبل النوم، كتير رح يساعدنا. كمان مرتين. آخر مرة. ممتاز. هلا بدنا نعمل تمرين تنفس يوغي اسمه اوجايا بريثينج. فهذا التمرين بيركز على انقباض العضلات بمنطقة الحلق. فنحن بدنا ناخذ النفس ونطلع النفس ونحن حاسين بتقبيض واسترخاء بمنطقة الحلق. ناخذ نفس ونطلع النفس، تركيزنا كله على الرقبة، على منطقة الحلق. فنحن هون ما بدنا نشغل البطن أو الصدر، فتركيزنا بده يكون على الرقبة. أثناء الزفير نحاول نطول الزفير قد ما فينا ونطلع هذا الصوت، لكن نحن ومسكرين الفم. تمام، نسكر الفم ونطلع الزفير، ونسكر الفم، بيطلع صوت مثل صوت حشرجة. فخلونا نجرب نساوي. إذا ما زبط معكم أول مرة مو مشكلة، بنرجع بنعيده فبيزبط معكم أكيد على تكرار. يفضل نعمله 15 مرة، فمن اليوم رح نعمله 10 مرات، وإذا أنتم فيكم تعملوا 15 بكون كتير منيح. ناخد نفس عميق من الأنف، بنحاول نوجهه على منطقة الحلق. نطلع كمان نفس من الأنف، بيكون قد ما فينا نطوله ونطلع الصوت حشرجة من الحلق. خلونا نعمله، نغمض عيوننا ونحاول نركز على منطقة الرقبة، منطقة الحلق، ونعمله 10 مرات. نسترخي ونعمله بهدوء. عملنا 5 مرات. أكيد طول النفس عندكم ما راح يكون مثلي، فكل واحد يشتغل حسب نفسه، حسب قدرته على تطويل النفس، أو الفترة يعني اللي ممكن ياخذ النفس طويل أو قصير. فبنرجع بنعمله 5 مرات مرة تانية، وبنسكر عيوننا وبنرجع بنعمله، بنجرب بنشوف شو بيصير معنا.
نفس شهيق وزفير من الأنف. آخر مرة. ممتاز. يمكن يتعبكم شوي، معلش إذا حتى لو بلشنا ب5 مرات ونزيدهم شوي شوي لحتى يصيروا 15 مرة، بيكون كتير منيح. هذا أول تمرين تنفس لليوم. تمرين التنفس الثاني اللي بنعمله كتير، اللي له كتير فوائد وكمان منها في الشخير، اللي إنه بيفتح المجاري الهوائية، اللي هو تمرين التنفس المتبادل. رح نعمله 15 مرة. كمان رح نعمله اليوم 10 مرات، يفضل بعدين نعمله 15 مرة. بنجيب الايد اليمين، نشتغل بالابهام، نستعمل الابهام ونستعمل الاصبع الصغير او اصبع الخاتم اللي الاصابع اللي بتتحكموا فيها بتستعملوها. ناخذ الابهام، نسكر اليمين، ناخذ نفس من اليسار، وبعدين نطلع النفس من اليمين، ناخذ نفس من اليمين، نطلع النفس من اليسار. هاي جولة كاملة بدنا نعملهم 10 جولات. خلونا نبلش. نسكر العين، نسكر الفتحة اليمين، ناخذ نفس من اليسار، نسكر، نطلع النفس من اليمين، ناخذ نفس من اليمين، طلع النفس من اليسار. هاي مرة رح أعمله بعد تعليق 5 مرات، وبعدين 5 مرات بدون تعليق، ونشوف شو بصير معنا. ناخذ نفس من اليسار، طلع نفس من اليمين، ناخذ نفس من اليمين، طلع نفس من اليسار، نفس من اليسار، طلع نفس من اليمين، نفس من اليمين، زفير من اليسار. صاروا 3 مرات، 3 جولات، لسه جولتين. نفس من اليسار، زفير من اليمين، شهيق من اليمين، زفير من اليسار. 5 جولة، شهيق من اليسار، زفير من اليمين، شهيق من اليمين، زفير من اليسار. خلونا نعملهم كمان 5 مرات بدون تعليق، نحاول نشتغل لحالنا. لسه مرتين. آخر جولة.
ومنريح. رح تحسوا باسترخاء بعد التمرين كتير منيح، كمان ممكن يساعدكم على النوم أعمق وأحسن. هلا بدنا نبلش نعمل تمارين للرقبة. تمارين الرقبة هذه لازم كمان نعملها بأي وقت بنحس حالنا فاضيين، وخصوصا قبل النوم والصبح. فنطلع لفوق، نطلع الدقن اتجاه السقف، ناخد نفس، نطلع النفس، بنجيب الدقن اتجاه الصدر. بدنا نعيد 4 مرات. نفس لفوق، زفير لتحت. 3 4 ننتبه على الرقبة من ورا. 5 وبنرجع لنقطة البداية. عفوا. هلا بدنا كمان نعمل 5 مرات نطلع باتجاه اليمين وباتجاه اليسار. ناخد نفس بنقطة البداية، بنطلع النفس نحن رايحين على اليمين، نفس زفير نحن رايحين على اليسار، وبنعيد 4 مرات. نشتغل مع النفس. لسه مرتين. آخر مرة. آخر تمرين للرقبة بدنا نجيب الإذن باتجاه الكتف. نبلش من الجهة اليمين، كمان ناخد نفس بنقطة البداية ونطلع النفس نحن وجايبين الإذن اتجاه الكتف. لسه 3 مرات. نفس زفير. آخر مرة. وبنرجع لنقطة البداية. ممتاز. لسه بدنا نعمل تمرينين اللي هنن لتقوية اللسان وعضلات الفك. كتير مهم، لأنه ممكن على العمر كمان بيصير هذا الموضوع، بترتخي العضلات، وخصوصا عضلات الحلق، عضلات اللسان، عضلات الفكين، بترتخي العضلات بشكل عام، عضلات الوجه. فرح نقويها عن طريق هاي التمرين اللي هو باللسان. رح تكون شوي هيك شكلها مضحك، بس معلش نعمله لحالنا، ما في مشكلة. نجيب اللسان نحطه تحت الشفة، فوق الاسنان من فوق، يعني بهالشكل هذا، وبندوره على كل جوانب الفم. على اليمين باتجاه الخد، ندفش الخد على اليمين، بعدين لتحت الشفة التحتانية كمان ندفش الشفة لبرا، وبنروح على اليسار وبنفتل 5 مرات على اليمين و5 مرات على اليسار. كمان فينا نضيف تمرين تاني لهذا التمرين اللي هو للعين، كمان ممكن ندور العين مع اللسان اللي ممكن تصير فائدة مضاعفة. فبنعمله أول شيء بدون العين لحتى نركز على اللسان. ناخد اللسان بنجيبه تحت الشفة العليا، بنروح بالاتجاه لليسار لتحت، بعدين عفوا اليمين، بعدين لليسار.
اوكي. فرح نعمله 5 مرات باتجاه اليمين و5 مرات باتجاه اليسار. بنبلش سوا. وبنرتاح. هذا رح يشكل لعاب كثيف، وهذا كمان اللعاب يعتبر مضاد حيوي طبيعي، كمان رح يفيد صحتنا العامة بشكل عام. اي شيء من اي تمرين نعمله فائدته مو واحده، فوائده عديده. فهلا رح نعمله باتجاه اليسار. بنحاول وقت اللي بنضغط على الخد نشد شوي، معلش نقوي الشد شوي. ممكن شوي يكون مزعج او متعب، بس لانه يمكن اول مره، فبعد التكرار ممكن يصير اسهل. نرجع بنعمله باتجاه اليسار 5 مرات. ممكن نحرك العين مع التمرين كمان. ونرتاح. رح تحسوا هيك بشد كتير بعضلات الوجه، بعضلات الفكين. ممكن شوي يكون متعب، بس معلش بنساوي. واكيد دائما نشتغل مع النفس. النفس بيكون بنقطة البداية، ناخد شهيق وبعدين بنطلع النفس نحن وعم نرجعه لنقطة البداية مرة ثانية، ومنعيده. نعمل 5 مرات على اليمين و5 مرات على اليسار. تمام. هلا بدنا نعمل كمان باللسان تمرين. هذا الحقيقه كنا نعمله نحن وصغار، اللي هو بناخذ اللسان باتجاه سقف الحلق ورا الاسنان الاماميه. يمكن صعب تشوفوه، بس تخيلوا بناخذ لسان كلياته بنلزقه، بنحاول نلزقه بسقف الحلق، وبعدين نطبشه لتحت. كنا نعمله نحن وصغار، اكيد تتذكروا. نعمله 10 مرات. خلينا نعمله هلا 5 مرات ونشوف شو بيصير معنا. نحاول نشفطه بسقف الحلق، لكل لسان لفوق لفوق لفوق، نشده اكثر ما اقصى حد ممكن نقدر عليه. تعمل هذا الصوت ترى. كمان بنعيد، رح نعمله 5 مرات كمان. رح تحسوا حلقكم شوي هيك تعب. معلش بنساوي التمرين، وانتوا تخيلوا ساووا باكثر عدد ممكن، يعني قد ما فيكم. هاي تمارين اللي كانت اليوم للشخير، اللي بتساعد على تخفيف الشخير. طبعا في عنا كتير نصائح. ممكن نتأكد ننظف فتحات الأنف بمي دافية قبل النوم عدة مرات. ممكن نغرغر بمي وملح كمان عدة مرات. الغرغرة كمان بتنظف من كل الشوائب والبلغم اللي ممكن يكون موجود، ممكن يسد المجاري التنفسية. كمان نهتم كتير بشرب المي، بتساعد كتير. وننام على جنب، أهم شيء ننام على جنب. لأنه النوم على الظهر رح يرجع اللسان لورا ويرخي العضلات ويزيد المشكلة، بيفاقم المشكلة وبيزيدها. آخر نصيحة، نحاول يكون عندنا إحساس عالي بالآخر. مو بس نوعية النوم تبعنا رح تكون سيئة، وكمان نوعية النوم لشركائنا والمقربين لأنها رح تكون سيئة. فكتير نعمل جهدنا لنحل المشكلة بأي طريقة كانت، وهي أحسن وأأمن طريقة ممكن تبلشوا منها. وممكن كمان نعمل تمارين لسه أكثر وأكثر. شكرا كتير للمتابعة، وهي كانت تماريننا اليوم،
كل عام وأنتم بخير، رمضان كريم على الجميع. شكرا، نامستي.